السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم وين شاهدنا امس يعني وين الفيفا وين يفرض غرامة ماليه للاتحاد الكاميروني بقيمة 1.5 مليون، يعني نقولوا 1,500,000 يورو، بعد انفصاله عن المدرب السابق للكاميرون. تلقى الاتحاد الكاميروني لكرة القدم ضربة قوية من الاتحاد الدولي الفيفا، والذي حسم في ملف المتعلق بإقالة المدرب البرتغالي توني من مهامه على رأس العارضة الفنية للمنتخب الكاميروني شهر فبراير الماضي. حنا وين يعني عاقل عليها ناس وين فرحت من قلعوا هذا l'entraîneur وجابوا سونغ، يعني عاقل عليها يا ودي. قلت لكم يا جماعة انتم راكم فرحانين، انا ماذا بيا وخلاو ذا l'entraîneur اللي مركا لكم البونت الاول. شكون ماشي كان مطردو هذا l'entraîneur ولا؟ كنت نقول لكم يا ودي خلاو هذا l'entraîneur مليحة. الناس اللي ما تخممش، الناس ولاو فرحانين، او صايك طرد هذا من غادي سونغ. سونغ جاب له، سونغ جابه واجهه، ايطو جابه صوره حطه. نقولوا كيف جابه صديق تاعو لعبوا في رحبه منا جابه حطه. بصح شا جاب موراه؟ نتوما قعدتوا لاهين في سونغ، باش جاب موراه؟ شتو mais كان عندنا حنايا الناس ما تبغيش تهضر الحقيقة. غوركيف احسن مدرب، على بالك باللي من جانب التكتيكي ومن جانب كلش غوركيف fort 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 بزاف بزاف. قراءة اللعب ما بين الشوطين غوركيف fort صعيب. هذاك اللي جابه معاه مساعد تاعو هو الرسمي، عقلوا عليها mais ربحنا 1-0. شا قال لهم في الندوة الصحفية بعد سونغ؟ شتا قال لهم؟ قال لهم قرينا كل الخطط تاع المنتخب الوطني المنتخب الجزائري، قال لهم باقي لنا شوط واحد غادي نروحوا فماك نربحوا. قال لهم بقى لنا شوط واحد نروحوا فماك نربحوا. غوركيف نعطيكم حاجة، غوركيف لعبنا مع تنزانيا درنا معاه 2-2، باك تعقلوا عليها، درنا 2-2 راكم عاقلين. الناس شحال دات تنزانيا؟ دات 7، première mi-temps 5، première mi-temps 5، هيا طلق الزبل. قال له غوركيف صعيب في القراءة تاع اللعب. غوركيف contre كاميرون كيما هكا، والخيرات اللي عنده، الرزق اللي عنده تاع اللعابة، كاميرون يضربها ب5 direct، خرجها ب5 direct. وحسب ما نعاودو نولو يعني العقوبة هذه، الناس كاين اللي راهم رافدينها عقوبة، راهم رافدينها كلي شغل. ما نبقاوش نتبعو في الكاميرون. انا ما نردي على الناس هذو اللي الكاميرون عوقب، وعاقبوا عاقبوا مع l'entraîneur ماشي معاك نتايا. وحسب ما اكدته التقارير الاعلامية الكاميرونيه فان توني وبعد اقالته لجا الى الفيفا، هذا الاخير وين خصم في الملف، يعني وين حسم في الملف واصدر قرار في حق الاتحاد الكاميروني بمنح المدرب البرتغالي تعويض بقيمة مليار فرنك افريقي، ما يعادل 1,500,000 يورو، وتشمل رواتبه لغاية انتهاء عقده في 2023، الى تعويض عن فسخ عقده بطريقة تعسفيه. ويملك الاتحاد الكاميروني لكرة القدم الحق في الاستئناف قرار الفيفا لدى محكمة التحكيم الرياضية الطاس، على أمل تقليص المبلغ. وعلما أن العقد توني كان يمتد لغاية صيف 2023. الناس اللي تهدر منا وعاقبوهم، إيه تشوف ناس واحد في اليوتيوب شتاهنا من دوك العاهرات منا، وهذه بداية وبداو وصايك ودعوتنا. الدعوة اللي عندك تاهي دعوة عندك تهدر وتهدر بلي انت خسرت لهنا دعوة، حاجة دعوتنا. ايش دعوة اللي عندك؟ دعوة ايطو صابوه عنده بنت، وليتو تتبعوا ايطو والبنت الغير شرعية والبنت الشرعية. تقول نتوما كنتو قابلات، نتوما خدمتو قابلات، انت كنت قابلة، انت خدمت نتايا gynécologue، انت gynécologue، انت gynécologue، هذيك شرعية وذيك ماشي شرعية، انت راك عارف انت كنت قابل. هم مالكم الله يسهل عليهم. هضروا لنا parti عندكم نتا مشاكرة وجماعة اللي كانوا يسوقوا مور مشاكرة، كانوا راكبين في ال train في الفاقوات، كل واحد قاضب فاقو. نتوما اللي قلتوا لنا باللي عندنا les preuves وكاين les preuves ومشاكرة والغايطة وذاك المخنث باللي عندنا les preuves ومنا وحنا fort ومنا. انا غير حاجة برك، مشاكرة الله يرحم الشوابين، وانت الشعب الجزائري اللي كاش غير يبغي يلعبها ما عرفش. اعطونا مشاكرة ما بقاش قد اللي فات، طرطق l'affaire لا عندك لا صح. انا على بالي باللي كذبت كذبة بديت بيها وقست كليشو، قست الصنارة في البحر، قست الشبكة وطلعت صوت السردينة بزاف وكماسيت. كل خطرة فيهم، كل خطرة فيهم. اعطونا preuve تاع مشاكرة باللي مد الدراهم، باللي ايطو عطى الدراهم 100,000 اورو القصابة كيما نتوما قلت، نتوما قلتوها ماشي حنا. malgré انا نهار اللي هدرها قلت لهم شكون هو، وروا لي تصويرتو هذا قلت لهم ما تعرفوش مشاكرة. الا ما تعرفوش مشاكرة نتوما راكم عايشين. درت فيديو قلت لكم يا ودي، عيط لي le 4، دارها le 2 نعقل عليها le 4، عيط لي قال لي لا ما توقفش معايا. نوقف معاك انا سي عارف، وين نوقف معاك؟ راك دايرة كحلة غادي ما تخرجش. قال لكم ال 11 الحد، ال 11 الحد تبان malgré repos القول ما يخدموش. هيا نشوفوا الحد. نهار اللي خرج ذاك محامي تاع la Suisse، هو يسموه محمد من بالعباس، خاطش شفت انا واحد les commentaires قالوا لي نتايا ويعرفك محامي. يا ودي حنا ما كان والو، انا ما كان والو ودي، انا ما نعرف تا واحد وما يعرفني تا واحد. تعرفوني غير نتوما اللي تكذبوني برك. خاطر لو كان ما تجيش داركم ما تخرجوش وتجندوا روحكم وتقعدوا تكذبوا في شوبير. كان اللي مكلاسي ال quatrième في ال monde خرجتو يرقص. كان اليوم يهضروا في هذيك l'affaire هذيك تاع باللي كورونا والناس دات دراهمها direct. انا هضرتها في وقتها باللي كورونا والناس دات دراهمها direct، خرجتو يرقص، رقص يعاير في شوبير. قال لك قال لك presse تليفون مهرس و drapeau موراه، خرج يرقص. خاطر جبت له صوالح اللي ربي داري. هو جاب يشوه شوبير جهة تاع عوار، جهة تاع عوار. بصح لا، هي l'affaire ماشي تاع عوار، انا على بالي l'affaire وينها. l'affaire تاع 30 مليار ما نقص منها سنتيم. هذاك مكان، هذيك هي l'affaire اللي خرجته يرقص، يعاير في presse ويعاير في تليفون ويعاير في drapeau. بالتالي كاع حنا ما نعرفوش محامي هذا في la Suisse من بالعباس، وهدر قضب مشاكره. قال له روح تشوف، قال له انا هاش نكون، هيا لوين راهي. يهدر معايا الان، قال له هيا لوين راهي، ها la carte تاعي، هاش نخدم انا. اروح الى عندك l'affaire الفيفا ما غاديش تقبلك، اروح تشوف روحو. خاطر البيرو تاع FBI هذيك وقيلا راك سموها، وين قالوا ندخلوا المقر تاعها جا في la Suisse. قال له دروك نروحوا نقدموا دروك الفيفا تتبلع. قال له واه دروك نجي. قال لي راني نشوف فيه. قال لي راح مع الشادر في المالا بلعها، ركب في l'auto قلع راح. قال لي فما، قال لي كان ولدي كبير والزوج ولادي صغار. قال لي قلت لهم ركبوا شوف l'auto يقلعوه، تشوف العلام تاعك هي طبقه. ايوا حق ما تصور مع هذيك اللي ما تسماش كاع، تصور معاها وين درت لكم التصويره تاعها، متصور معاهم وكلش متصور معاها. قال لي ولادي تشافوها راحوا تصوروا معاها normal. La face شوف دروك خرجوا الناس قال لك لا انت تكذب، لا انت تهدر مع معور، انت تهدر مع بابا قويري، انت تهدر مع بابا عروسي. يا عندي فيديو تاع بابا عروسي، انا ما كون ديرة، كون ديرة يا يبهدلكم، يبهدلكم كاع كيما راكم. رجال تشوف من يجي عوار. خالو كي غادي يخرج لكم، و même موفاني تخرج لكم. هذا تشوف الناس اللي عايروا، surtout هذوك اليوتيوبر. خالو غادي يبرد قلبه، قال لي انا في 3 سنين وانا معمر، قال لي غادي خليني ماشي غادي نهضر معاه، يدير فيديو وحده ويرسلوا لي، نديرو لكم نقعد ساكت انا ما نبانش.